مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا. السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بصحه جيده وهنيين. اليوم كما وعدتكم جبت لكم وصفه الثانيه تاع حلوه العيد. عندنا في هذه الحلوه كميات مكونات قليله، مكونات يعني تقدروا كامل تشروهم، وتقدروا تحكموا في المكونات كما تحبوا. وهذه الحلوه بدون فرن، يعني راح نديروها غير بيدينا ونطلوها بالشوكولاته السوداء. عندنا في هذه الوصفه باكي ونص تاع قفريط. انا درت فاني، نتوما من المستحسن ديروا شوكولاته سوداء. هنا عندنا شوكولاته طلي 3 ملعقتين اكل حتى 3 ملاعق تاع شوكولاته الطلي. هنا عندنا كاوكاو كونكاسي، ما ترحوش في الباطيق، حيدي لنا الغبره وحنا ما نسحقوش هذيك الغبره. عندنا هنا شوكولاته ذوبتها 250 غرام تاع شوكولاته سوداء، كنت ذوبتها في حمام مائي. هاي ليك 250 غرام شوكولاته سوداء. باش ينجح لكم حمام مائي يعني قانون ديالها ما ديروهاش كامل فوق الفرن. نحكموا الكسرونه ديالنا بالماء، نديروه يغلي، كي يغلي مليح مليح نحوها من على الفرن، ونديروا الشوكولا ديالنا في ريسيبيون هكذا ونحطوه فوق الكسرونه، ونبداو نحركوا فيها حتى تذوب لنا. هكذا راح تنجح لكم وما ما تخسر لكمش، ما تفسد لكمش. نبداو على بركه الله نفتو القفريط ديالنا. بسم الله. حنا راح نطموها بشوكولاته الطلي. كما قلت لكم نتوما تقدروا تضيفوا هنا واش تحبوا تزيدوا حلوه الترك، تحبوا تزيدوا ملعقه تاع عسل، كل واحد واش يحب يضيف. تحبوا تضيفوا حتى ملعقه كريم فريش ولا زوج، راح يعطيكم بنه. بصح كما سبقت وقلت لكم الكريم فريش كريمه طازجه لازم تعقموها، لازم تحطوها على النار طيب شويه باش ما تفسد لكمش حلوه العيد. نفتو كامل القفريط ديالنا. بعد ما فتتو كامل راح نزيد شوكولاته الطلي. انا درتها بذوق البندق، بنينه بزاف. قلت لكم ملعقتين حتى 3 حتى تنضم لكم العجينه ديالكم. تحبوا تضيفوا حتى الكاوكاو، كونوا رحيتوه حمصتوه رحيتوه داخل اي نوع مكسرات. انا درت لكم ابسط المكونات اللي يقدروا عليهم كامل. نتوما تحبوا تضيفوا مكسرات، تحبوا قلت لكم حلوه الترك، تحبوا اي حاجه تضيفوها. بسم الله هكذا، وتبداو تطموا فيها حتى تولي لكم عجينه. القفريط راح يعطينها بنه مع ديك الشوكولا. حتى تشوفوها باللي كي طموها في يدكم تنطم هكذا. الا خصتكم شوكولا تقدروا تزيدوا لها، الا شفتوها ما نطمتش حتى تولي لكم بهذا الشكل. انا حنشكلها بهذا الشكل. ديروا حبوش صغير بهذا الشكل، وانتوما تحبوا ديروهم كويرات كما حبيتوا. تحكموا العجينه ديالكم وديروا كويرات هكذا وتخلوهم يبردوا في الثلاجه. تحكموا بيدكم وديروا كويرات، من بعد ديروهم في الثلاجه يبردونا. باش تسهل لكم الخدمه حطوا قدامكم شويه زيت، دهنوا يديكم وشكلوهم باش تساعدكم
ما يطلصوش يديكم. هكذا كما قلت لكم ديروهم يبردوا. الحلوى هذه الا درتوها حربوش، حبيت نوريكم باش ما تجيكمش صعيبه، تحكموا من اليد لليد هكذا. الا درتوها دوائر زيروا عليها، الا درتوها كويرات زيروا عليها، ديروها كويره وزيروا عليها. ولا درتوها حربوش من يد ليد هكذا حتى تشكل لكم حربوش. شوفوا كيفاش هكذا، وتضغطي ضغطي عليها من بعد شكلي باش تجيكم. ما لازمش ترخفوا يدكم لانه ما حش يتكون لكم العجينه، ما حش تكون لكم، لازم تضغطي عليها بهذا الشكل هكذا. من بعد تسقميها راح تحكم العجينه ديالك هكذا. نجيبوا هذاك الشوكولا اللي كنا ذوبناها، عطيت لكم سر النجاح ديالها. نزيدوا لها ملعقتين تاع زيت، باش تجينا تبرق وتجينا شابه. وراح نضيفوا لها كميه تاع كاوكاو. قلت لكم المكسرات ديروا اللي حبيتوا، كوم كاسي ما ترحوهمش حتى ديروا الغبره هذيك، لازم تجينا صافيه هكذا. وباش يجونا الحبيبات كبار يبانوا، نتوما تعرفوا شحال كي تشوفوا الخليط، يعني فيه كميه لبس بها وماشي حتى تنشف لكم الشوكولا هكذا. صافي كنديرو كامل. انا درت، شوفوا البول تاعي كان فيه اقل من نصف تاع الكاوكاو. ونطلو به الحلوى ديالنا، نديروهم في الشيطه ونبداو نطلو فيهم بهذا الشكل. نحطهم حتى يتجمدوا لي. التزيين عندنا عدة طرق، كل وحده تزين كيما تحب. هنايا انا ربيت شوكولا بيضاء، تقدروا ديروها في الطرف. من الافضل كي تكون شوكولا مازال ما جمدتش. دوك نزيدو وحده، تقدري تجيبي حبه كاوكاو وديريها في الطرف تانيت. والتزيين راح يولي لك. حنا نديروهم يبردوا، نكمل كامل الكميه ونديرهم تبرد. هاي ليك الحلوه ديالنا تاع اليوم تاع العيد كيفاش جاتنا. نتمنى تعجبكم.
سهله بسيطه ما فيهاش مكونات بزاف. تحبوا تعوضوا الكاوكاو باي نوع تاع مكسرات، لوز ولا بندق، كل وحده والمقدور ديالها. قلت لكم والكميه تاع اللي يحب يزيد يدير كميه كبيره يدير يضاعف الكميات تاع الكفريت وتاع الشوكولا. ما تنساوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس، واللي عجبته الوصفه يدير لايك. ونقول لكم صحه فطوركم ومع السلامه.